السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات. Bienvenue chers élèves sur votre chaîne بياد مصطفى. Aujourd'hui Inch'Allah غادي نشوفو الدوزيام بارتي في لي ليميت. داكوغ، ديجا شفنا بروميير بارتي كيفاش تنحسبو لي ليميت كون اكس تنفير واحد نومبر ريال. مي دون سيت فيديو غادي نشوفو كيفاش تنحسبو الليميت ديال واحد الفونكسيون كون x tend vers l'infini. تنقول x tend vers l'infini, ça veut dire x tend soit vers plus l'infini ou bien moins l'infini. Donc باش نشوفو d'autres techniques, d'autres méthodes, غادي نمشي ديريكتومون في نعطي دي زيكزامبل و ميم طون نعطو القواعد ولا لي تكنيك اللي غادي نستعملو. غنهضر اليوم على ملي تتكون عندي الليميت ديال واحد البولينوم. باغ اكزومبل مثلا x à la puissance 4 plus 3x au carré moins x plus 1. Quand x tend vers مثلا plus l'infini. شنو تنلاحظ عندي هاد الفونكسيون سي اون فونكسيون بولينوميال. دونك ملي تنبغي نحسب الليميت ديال واحد الفونكسيون بولينوميال كون x tend vers l'infini، شنو تنمشي ندير؟ كنمشي il suffit نعرف غير الليميت كناخدو. يعني هنا عندنا بزاف ديال لي تايم، يعني 4 تايم، 1 2 3 4. كناخدو سولمون لو تايم اللي عنده البلو كون اكسبوزون. كنمشي نقلب على x، هنا x ليكسبوزون هاد البويسونس ليكسبوزون ديالها سي 4، هنا سي 2، هنا بحال عندنا x على بويسونس 1. دونك فينا لي البويسونس اللي عندها بلو كون اكسبوزون هي هذا. دونك هذا هو التايم، كنسميه التايم اللي عنده بلو كون اكسبوزون. كنختصر هاد الفونكسيون كامله في هاد لو تايم، كنجي نكتب سولمون x على بويسونس 4 كون x tend vers plus l'infini. هنا الله يرضي عليكم عندنا واحد القاعده نذكر بها وخاصها تحفظ. الليميت بصفه عامه ديال x على بويسونس n كون x tend vers plus l'infini، sachant que n c'est un nombre positif، وهاد n يقدر يكون كاع c'est un nombre rationnel. ملي تنقول nombre rationnel يعني فيه كسر. داكوغ، المهم ملي تيكون هاد ان بوزيتيف، الليميت ديال x على بويسونس n كون x tend vers plus l'infini توجور سي بلوس l'infini. اذا هادي قاعده تحفظ الله يرضي عليكم. داكوغ، اذا هنايا عندنا هنا x tend vers plus l'infini، صافي هاد البويسونس غادي تكون tend vers plus l'infini. سي تيرميني. طبقت هاد القاعده هادي. نعطي مثال اخر. الليميت ديال 2x à la puissance 3 moins 5x moins 2 quand x tend vers moins l'infini. Donc شنو غادي نجي ندير هنايا؟ de même façon ملي تكون x tend vers l'infini soit plus l'infini ou moins l'infini وعندنا بولينوم هنايا تناخدو لو تايم اللي عنده بلو كون اكسبوزون. اذا ناخد سولمون هاد لو تايم، ندير ليميت ديال 2x à la puissance 3 quand x tend vers moins l'infini. ملي تيكون عندنا شي عدد مضروب في بويسونس وهذيك البويسونس فيها x على بويسونس واحد هذا، شنو تندير؟ هاد العدد بحال تنخرجو على برا. اولا نقدر نحسب الليميت ديال هاد البرودوي. الليميت ديال 2 سي 2 والليميت ديال x على بويسونس 3 كون x tend vers moins l'infini en fait c'est moins l'infini. غتولي عندي 2 fois moins l'infini. انا عارف لو ريزولتا تخرج بلس l'infini. داكوغ، بويسكو عندنا بوزيتيف في نيجاتيف دونك غتكون عندنا موان انفيني. اذا هنايا الله يرضي عليكم شنو استعملت؟ انا استعملت هاد القاعده هادي، ليميت ديال x على بويسونس n كون x tend vers موان انفيني. وهادي قاعده خاصها تحفظ. الا كانت x tend vers موان انفيني كاين عندنا جوج الاحتمالات، اما الريزولتا تخرج بوزيتيف يعني بلس انفيني، وفوقاش ملي تيكون هاد n بير سي n اي بير. مي تتكون موال انفيني سي ان اي امبير. دونك انا هاد الحاله ديال هاد اكس على بويسونس ان كون اكس راه هي اللي شفتها انايا. دونك الليميت ديال 2 فوا اكس على بويسونس 3، هاد 2 نقدر نخرجها الفوق على برا وندير 2 فوا الليميت ديال اكس على بويسونس 3 والليميت ديال اكس على بويسونس 3. اولا هاد الكتابه نقدر مونطالمون نفكر بهاد الشكل. الليميت ديال 2 عند كون اكس طون فيغ موال انفيني fois limite ديال x على puissance 3 quand x tend vers moins l'infini. الليميت ديما ديال شي عدد تيبقى نفسه، والليميت ديال هادي اللي طبقنا هاد القاعده شنو غادي تكون؟ غادي تكون هي موان انفيني. وعدد حنق الا ضربناه في الانفيني، هادي قاعده خصها تحفظ. دونك سي الانفيني تيبقى واش بليس ولا موان، بوزيتيف في نيجاتيف راه يعطينا نيجاتيف. اي سي تيرمين. هذاك الشيء علاش درت انا موان انفيني.
حنا هادشي اللي درت انا هنايا ما تحتاجوش انكم ديروه في ورقه تحرير في امتحان ولا في الفروض، نقدر نجي نكتب ديريكتومون ريزولتا بهذا الشكل هذا. داكوغ تري بيان. ناخذ اكزامبل واحد اخر. ليميت ديال voilà x à la puissance 5 moins 3x moins 1 sur moins 4x à la puissance 2 moins x plus 1 quand x tend vers plus l'infini. إذا أنا شو تيبان ليا؟ عندي بولينوم على بولينوم. هاد النوع ديال لي فونكسيون كنسموها فونكسيون راسيونيل. ملي تيكون عندنا فراكسيون تتكون بولينوم على بولينوم. إلا كانت إكس طون فيغ بلوس انفيني ولا موان انفيني، القاعدة شنو تتقول؟ أن البولينوم اللي الفوق ناخدو غير لو تيرم اللي عندو بلو كون اكسبوزون يكون هو إكس على بويسونس 5. هنا مننساش نكتب إكس طون فيغ بلوس انفيني، ولتحت دو ميم فاسون ناخدو لو تيرم اللي عندو بلو كون اكسبوزون هو موان 4 إكس أو كاري. اون فوا تندير هاد الخطوة متى تكون عندنا فراكسيون، من بعد تنفكر في اختزال. إما هاد لي زيكس إما يبقاو الفوق ولا لتحت. هنا 5 كبر من 2 دونك لي زيكس يبقاو عندنا على فان يبقاو غير الفوق. دونك إكس على بويسونس 2 هنا بحال عندنا إكس فوا إكس، وهنا إكس على بويسونس 5 راه بحال عندنا إكس فوا إكس فوا إكس 5 فوا. إذا واحد 2 إكس غادي يمشيو من هنا و 2 إكس غادي يمشيو الفوق. دونك اش غتبقى ليا الفوق؟ غتبقى ليا سولمون ليميت ديال إكس على بويسونس 3 سور موان 4 كون إكس طون فيغ بلوس لانفيني. إلا فككنا هاد إكس على بويسونس 5 وهادي راه واحد 2 إكس يمشيو من التحت ومن الفوق، هاي تختازلو. غتبقى الفوق غير إكس على بويسونس، أولا هاد إكس على بويسونس 5 راه عندنا الحق كاع نكتبوها كوم سا إكس على بويسونس 2 فوا إكس على بويسونس 3. هاد البرودوي إلا بغينا نحسبوه راه كنحتفظو بهاد لاباز وكنجمعو 2 بلس 3 دونك سي 5. دونك إكس على بويسونس 5 نقدر نكتبها على هاد الشكل، ومن بعد هاد إكس على بويسونس 2 غادي تمشي مع هاد إكس على بويسونس 2 تبقى ليا هاد الريزولتا هادي. داكوغ. فوالا هنا غادي نحسب ليميت ديال هادشي. شنو غتولي عندي هنايا؟ عندي فراكسيون ليميت ديال هادي اللي كاينه الفوق ديال إكس على بويسونس 3 عند بلوس انفيني سي بلوس انفيني. هنا نطبق هاد القاعده اللي هضرنا عليها قبيله. دونك و بلوس انفيني على عدد غتبقى لانفيني. ديما لانفيني الله يرضيك ما يعقلوا لها، لانفيني على شي عدد و ديما تعطيني لانفيني، ولا لانفيني في شي عدد ديما تعطينا لانفيني، ولكن هاد العدد خصو يكون ديفيرون دو زيرو. داكوغ. هنا ماشي مشكل يساوي زيرو، غير هو خصني نحددو زيرو بلس ولا زيرو موان في هاد الحال. اما هنا ظهر خصو يكون ديفيرون زيرو، سينو ولا كان زيرو راه يكون عندنا فورم انديتيرميني. دونك لانفيني على عدد تكون لانفيني تيبقى واش بلس ولا موان. واحد الليميت ديال إكس على بويسونس 3 عندنا بلس انفيني، والليميت ديال موان 4 تتبقى موان 4 لأن الليميت ديال شي عدد هو نفسه. غتولي عندي بلس انفيني على موان 4 يعني بوزيتيف على نيجاتيف، سي نيجاتيف اي سي تيرميني. داكوغ. ناخدو مثال اخر. ليميت ديال 1 موان إكس داكوغ على إكس على بويسونس 5 moins 4 quand x tend vers moins l'infini. دونك شنو غادي نجي ندير هنايا؟ بولينوم على بولينوم. غادي ناخد الفوق لو تيرم اللي عنده بلو كون اكسبوزون راه هو موان اكس. داكوغ. ولو تيرم تحت اللي عنده بلو كون اكسبوزون هو اكس على بويسونس 5 كون اكس طون فيغ موان لانفيني. واحد اكس غتمشي مع واحد اكس. هنا اكس على بويسونس 5 راه اكس فوا اكس 5 فوا، دونك واحد اكس غتمشي مع اكس تبقى لتحت غير اكس على بويسونس 4. دونك شنو هي الفوق غتبقى موان 1 وتحت اكس على بويسونس 4 كون اكس طون فيغ موان لانفيني. انا تنحسب الليميت ديال هادي. الليميت ديال هاد العدد غيبقى نفسو. داكوغ. والليميت ديال اكس على بويسونس 4 كون اكس طون فيغ موان لانفيني نطبق هاد القاعده هادي اللي تكون اكس طون فيغ موان لانفيني. هاد 4 إلي بير قلنا ملي تيكون ان بير هاد ان بير دونك الريزولتا تكون بلوس انفيني. دونك شتولي موان 1 على بلوس لانفيني. عدد على لانفيني سي توجور زيرو. داكوغ. ديما عدد على لانفيني سي توجور زيرو، هادي قاعدة عقلو عليها. ال على لانفيني سي توجور زيرو. إذا هنا يفضل أن هاد ليكريتور هادي اللي درت أنا هنايا يفضل ما تكتبوهاش ديريكتومون. وصلتي هنا كتب ديريكت الريزولتا راه سي تري كلير. داكوغ. فوالا. غادي ناخدو شي فونكسيون وحدة أخرى.
Par exemple, limite, voilà, il y a 3x moins 1 sur 12x moins 5 quand x tend vers moins l'infini. شتولي ناخدو هنايا بولينوم على بولينوم x tend vers l'infini donc ناخد le terme le plus grand exposant اللي هو 3x على عاوتاني le terme اللي عنده plus grand exposant اللي هو 12x quand x tend vers plus l'infini. Après من بعد ديما ملي كناخدو لو تيرم لو بلو غون اكسبوزون الفوق لتحت من بعد تيكون شي اختزال غتبقى ليا الليميت ديال 3 سور 2 عند بلوس لانفيني. بغيت تكتب اكس تنفيغ بلوس انفيني بغيت تكتب غير باختصار بلوس انفيني راه تتعني اكس تنفيغ بلوس انفيني والليميت ديال 3 سور 2 غتبقى هي 3 سور 2 لانه هذا سي ان نومبر الليميت ديال واحد نومبر سي لوي ميم. داكوغ نعقل عليها مزيان. فوالا ناخدو اكزومبل واحد اخر. Limite ديال 12x moins racine x quand x tend vers plus l'infini. هنا تيبان ليا soustraction. هادي بولينوم وهنا هادي فونكسيون ايراسيونيل لأنه فيها الراسين. في هاد الحالة أنا خصني نشوف الليميت ديال هادي بحدو والليميت ديالها ونشوف واش عندي فورم انديتيرميني ولا لا. الليميت ديال 2x quand x tend vers plus l'infini هي الليميت ديال 2 فوا الليميت ديال x. الليميت ديال 2 سي 2 والليميت ديال x عند بلوس انفيني سي بلوس انفيني غتولي عندي 2 فوا بلوس انفيني سي بلوس انفيني. اذا هادي لا ليميت ديالها راه بلوس انفيني هادي. والليميت ديال الغاسين ملي تنبغي نحسب بصفه عامه الليميت ديال الغاسين كنمشي نحسب الليميت ديال داكشي اللي كاين لداخل ومن بعد تنستنتج الليميت ديال هاد x كون x تون بلوس ان سي بلوس انفيني والغاسين ديال بلوس انفيني هادي عقلوا لها الغاسين ديال بلوس انفيني سي بلوس انفيني غير هي متنكتبوها في ورقه التحرير بهذا الشكل غاسين بلوس انفيني. داكوغ فوالا دونك شنو اللي عندي هنايا غاسين بلوس انفيني مع موان لانفيني تولي عندي بلوس لانفيني موان لانفيني. هذا راه فورم انديتيرميني هذا. وملي تيكون عندنا فورم انديتيرميني خصني نشوف شي طريقه باش نحيد الفورم انديتيرميني. شفنا بزاف طرق شفنا الفاكتوريزاسيون شفنا الكونجيغي شفنا بعض المرات نفرقوا الكسر اون كاس لا فراكسيون. فوالا دونك هنا شنو نقدر ندير نقدر نفكر مثلا نعمل بي اكس. إذا الليميت ديال 12x moins racine x quand x tend vers plus l'infini. ما تيبانش هي x راه فاكتور كومان غير هو الحاجة اللي خصني نعقل عليها هاد السنة هادي بالنسبة للفاكتوريزاسيون. عندي مثلا a زائد b بغيت نفاكتوريزي ماشي بالضروري يبان ليا فاكتور كومان. مثلا أنا بغيت نفاكتوريزي بواحد الفاكتور ما كاينش سي مثلا ما تيبان ليا لهنا لهنا عندي الحق ولكن شو تندير لهاد من بعد كنشد شاك تايم نقسمو على باش فاكتوريزيت. انا فاكتوريزيت بالسي دونك غنشد هاد ا نقسم على سي زائد هاد بي تاهي نقسم على سي. علاش لانه الا درت ديفلوبمون سي فوا ا على سي سي تمشي مع سي تبقى ا وعاوتاني الا ضربت سي فوا بي على سي سي تمشي مع سي تبقى بي دونك تبقى الفاكتوريزاسيون هادي صحيحه. هادشي اللي غندير هنا غنفاكتوريزي با اكس شنو تجي عندي هنايا غتولي 12x sur x moins racine x sur x quand x tend vers plus l'infini. هادو x تختزل مع x شتبقى ليا limite ديال x facteur 2 moins وهاد racine x على x لانه الا جيت نحسب ليميت ديال هادي تكون بلوس انفيني بلوس دونك غادي حتى خصني نشوف شنو ندير لها. نقدر نفكر بلوسكو عندي غاسين الفوق ما نقدرش نضرب في الكونجوغي دونك غنضرب في هاد الغاسين الفوق لتحت. دونك شنو نقدر نجي نكتب نقدر نجي نكتب غاسين x au carré sur x racine x quand x كاين بزاف طرق هنايا بالنسبه لهادي x فاكتور 2 موان غاسين x au carré راه هي غاسين x فوا غاسين x واحد غاسين x تمشي مع غاسين x شنو تبقى ليا تبقى ليا غير غاسين x بلاتي نو بلاتي صافي مزيان غاسين x au carré دونك سي x لتحت تبقى ليا x غاسين x عند بلوس انفيني واحد x تمشي مع x شتبقى ليا الليميت ديال x فاكتور 2 موان 1 سور غاسين x عند بلوس انفيني. هنا بلوس انفيني هنا واحد على غاسين ديال بلوس انفيني. دونك الا بغينا نحسبو الليميت ديال غاسين كنا هضرنا عليها في المثال السابق نحسب الليميت ديال داكشي اللي كاين لداخل الليميت ديال x عند بلوس انفيني هي بلوس انفيني وغاسين بلوس انفيني هي بلوس انفيني واحد على بلوس انفيني سي زيرو ديما عدد على دونك غتولي عندي 2 موان زيرو سي 2 فوا بلوس انفيني دونك سي بلوس لانفيني. وتقدر تجوستيفينيها تكتب هنايا كار الليميت ديال هاد x عند بلوس انفيني
سي بلوس لانفيني اي جوستيفي عاوتاني هادي، والليميت ديال واحد على غاسين اكس عند بلوس لانفيني راه هي واحد على بلوس لانفيني راه هي زيرو. داكوغ، جوستيفيكاسيون مزيان. واحد المعلومه الله يرضي عليكم، نقدر هاد انا نطول شويه الجواب، نقدر نجاوب بواحد بسرعه. شوف كيفاش غادي نجاوب. عندي اللي بغى يدير الطريقه كتجي من بعد ملي تتولي ضابط ليا لي ليميت مزيان. انا جيت بغيت نفاكتوريزي با اكس، غنشد هاد 2 اكس مقسوم على اكس، تبان لي اكس مشات مع اكس تبقى لي غير 2. كنفاكتور ندير الاختزال مونطالمون موان، غتبقى لي غاسين اكس على اكس، غنكتب غاسين اكس على اكس. داكوغ، من بعد شنو قاعده ديال عقل ديالها، شي ملي تكون عندك بصفه عامه غاسين ا على ا، هادي راه تقدر تكتبها ديريكتوم على هاد الشكل. داكوغ، علاش؟ كاين بزاف طرق باش نتاكدوا واش هاد الكسر تيساوي هاد الكسر، كاين بزاف. سواء نضرب هذا في هذا وهذا في هذا ونلقى ميم ريزولتا، لانه ضربت غاسين ا فوق غاسين ا، سي غاسين ا وكار هي ا، وضربت ا في واحد دونك سي ا، دونك هاد ليغاليتي راه صحيح. اولا نمشي شنو ندير، نمشي نضرب هنايا، نطلق من هنا نضرب هنا في غاسين ا والفوق في غاسين ا، الفوق غتولي غاسين ا او كاري على ا غاسين ا، وهاديك غاسين ا او كاري هي ا، غتمشي مع ا تبقى لي واحد غاسين ا. اذا نتوما الله يعطيكم الا حفظتوا ان غاسين ا على ا عندكم الحق ديريكت تكتبوا واحد على غاسين ا راه مزيان. وكاينه حتى وحده بحال هادي تتشبه لهادي، الا عندكم مثلا ا على غاسين ا، نفس هادشي اللي كاين هو اللي كاين تحت الغاسين، هنا تقدروا هاد الفراكسيون كلها تكتبوها كومسا، تا هادي راه صحيح. اذا هادي تحتاجوها بزاف في التمام، اعتبرها بحال قواعد بحال لي زيدونتيتي روماركابل، حفظوهم هادو. عندك هادي خاصها تحفظ، هادي خاصها تحفظ. داكوغ، اذا هنا نقدر نستعمل هنايا عندي اكس فاكتور دو موان غاسين اكس على اكس، دونك غنجي نكتب انا ديريكت واحد على غاسين اكس، واحد على غاسين اكس. كاين اللي تيفكر بطريقه اخرى تيقول لك هنا اكس تنفير بلوس انفي، دونك هاد اكس نقدر نكتبها هي غاسين اكس او كاري، واحد غاسين اكس تمشي مع غاسين اكس تبقى لي واحد على غاسين اكس، دونك حتى هي صحيحه. اذا هنا بلوس انفيني، واحد على بلوس ان زيرو، دو موان زيرو هي دو، لا تكون دو فوا بلوس انفيني راه هي بلوس انفيني، تنجوستيفي كيف ما درت انايا وتنكون جاوبت. داكوغ، تري بيان. ندوزو لمثال واحد اخر. limite ديال 12x plus 1 moins 5 sur x moins 8 quand x tend vers plus l'infini. هنا شنو تيبان لينا؟ هادي بولينوم وهادي فراكسيون، نقدر نعتبرها بحال شي فونكسيون راسيونيل. الليميت ديال هادي هي الليميت ديال 12x عند بلوس انفيني هي بلوس انفيني، ياك؟ هيا نكتبها كاع باش تبان لينا، وما خصنيش نكتبها موان. هنا الليميت ديال 5 سي 5، والليميت ديال اكس موان 8 غناخدو غير الليميت ديال اكس عند بلوس انفيني راه هي بلوس انفيني، لانه كناخدو غير لو تيرم اللي عنده بلو كون اكسبوز. غتولي عندي 5 على بلوس انفيني، 5 على بلوس انفيني راه هي زيرو، بلوس انفيني موان ولا بلوس شي عدد كيفما بغا يكون راه هي بلوس انفيني. اذا حنا ماشي بالضرورة نجيو نكتبو هادشي، من الافضل ما نكتبوش، كنجي نكتب ديريكت الريزولتا اللي هي شحال، غنجي نكتب ديريكتومون بلوس انفيني، يعني هادشي بلا ما تكتبو. غنكتب ايكال بلوس انفيني وندير جوستيفيكاسيون كار ليميت بدا بها هادي الليميت ديال 2 اكس عند كون اكس بلوس كون اكس تنفير بلوس انفيني هي الليميت ديال 2 اكس عند بلوس انفيني هي بلوس انفيني. علاش؟ لان 2 فوا بلوس انفيني سي بلوس انفيني. من بعد عاوتاني نهضر على هادي الليميت ديال 5 سور اكس موان 8 كون اكس تنفير بلوس انفيني، هادي راه هنا الليميت ديال 5 هي 5، والليميت ديال هادي هي الليميت ديال اكس عند بلوس انفيني هي بلوس انفيني، و 5 على بلوس انفيني سي زيرو. دونك هاد الجوستيفيكاسيون راه كافيه. داكوغ، تري بيان. ناخدو اكزومبل واحد اخر، مثلا ليميت x au carré moins 5x plus 1 quand x tend vers moins l'infini. هنا الا بغيت نحسب هاد الليميت تعطات ليا شنو تنمشي ندير؟ اونا كنمشي نحسب بعدا الليميت ديال داكشي اللي كاين لداخل، الليميت ديال x au carré moins 5x plus 1 quand x tend vers moins l'infini. عقلوا على لا ريداكسيون كيفاش تنجاوب في هاد الحاله.
هنا دي بولينوم اكس تنفيغ لانفيني، دونك ناخدو لو تيرم اللي عندو بلو غون اكسبونسيون موان لانفيني. هاد ليكريتور نقدر نكتبها باختصار غير بهاد الشكل هذا. والليميت ديال اكس او كاري عند موان لانفيني راه هي بلوس انفيني. علاش؟ لان دو الي بيغ. داكوغ. بويسكو خرجت لي بلوس انفيني، من بعد تنستنتج الغاسين ديال بلوس انفيني راه هي بلوس انفيني. تنجي نكتب دونك ليميت ديال غاسين ديال اكس او كاري موان 5 اكس بلوس 1 كون اكس تنفيغ موان لانفيني. اوليو باش نجي نكتب هاك غاسين بلوس انفيني اللي نجي نكتب ايكال بلوس انفيني. هاد ليكريتور يفضل انكم ما تكتبوهاش. داكوغ. كنجي ديريكتومون نكتب بلوس انفيني. الجوستيفيكاسيون راه هادشي اللي كتبت انا هنايا. هادي قاعده نعقل عليها الله يرضي عليكم. باغي نحسب الليميت ديال شي غاسين كنمشي نحسب بعدا الليميت ديال داكشي اللي داخل، ومن بعد تنستنتج. الا خرج ليا داكشي اللي داخل بلوس انفيني تكون غاسين بلوس انفيني على فا هي بلوس انفيني. الا خرج ليا داكشي اللي داخل نيجاتيف دونك ما يمكنش، يعني خطا كاين في لا ليميت، لان الغاسين داكشي اللي كاين لتحت منه خصو ضروري يخرج بوزيتيف. الا خرج ليا شي عدد راه يكون هو الليميت تكون هي الغاسين ديال هذاك العدد. داكوغ. دونك هادي امور نعقلوا عليها. تري بيان. غادي ناخذ واحد ليكزومبل واحد اخر، مثلا ليميت ديال فوالا غاسين مثلا اكس او كاري موان 4 اكس. داكوغ. موان موان اكس. فوالا. ولا موان 12 اكس. دير موان 12 اكس كون اكس تنفيغ بلوس لانفيني. بغينا نحسب الليميت ديال هادي، كنمشي نحسب بعدا الليميت ديال هاد الغاسين هذا، ومن بعد نحسب الليميت ديال هاد البولينوم. الا بغينا نحسب الليميت ديال هاد الغاسين نحسب الليميت ديال داكشي اللي كاين داخل. الليميت ديال هادشي اللي كاين داخل هو الليميت ديال اكس او كاري، والليميت ديال اكس او كاري عند بلوس انفيني راه سي بلوس انفيني، لانه هذا بيغ. وبلا ما يكون هذا بيغ اكس تنفيغ بلوس انفيني، دونك الليميت ديال اكس او كاري راه بلوس انفيني. كون هاد ليكسبونسيون بيغ ولا بيغ راه بلوس انفيني، لانه عندنا اكس تنفيغ بلوس انفيني. والغاسين ديال بلوس انفيني سي بلوس ان، دونك غادي كلها لا ليميت ديالها سي بلوس انفيني. والليميت ديال هادي شناهي؟ 2 فوا بلوس انفيني سي بلوس انفيني. ومع هاد الموان تولي عندنا بلوس انفيني موان انفيني، يعني هادي تخرج هي فورم انديتيرميني. بلوس انفيني موان انفيني. ماشي بالضروري نجي نكتب بلوس انفيني ونكتب فورم ديريكتومون. جو باس على ليتاب سويفونت. شنو غندير في ليتاب سويفونت؟ اما نفكر في الفاكتوريزاسيون، ولا نفكر في الكونجوغي. كاين بزاف طرق. مي اليوم غادي نشوف واحد التكنيك اللي ما شفناهش في الفيديو السابق، هو بارفوا سورتو ملي تتصادفوا شي فونكسيون دايره بحال هاك. يعني كتلقى الليميت ديال واحد الغاسين ديال شي بولينوم موان شي بولينوم وحده اخرى. هنا شوف الله يرضي عليكم، شوف هاد البولينوم اللي عندك هنايا، الا كان الدوغري ديال هاد البولينوم 2 حاول تفاكتوريزي ب اكس على بويسونس 2. كان الدوغري 3 حاول تفاكتوريزي ب اكس على بويسونس 3 اكسيتيرا. هنا الدوغري 2 دونك نحاول نفاكتوريزي ب اكس على بويسونس 2. مي قبل ما نهضر على هادي انا نعطيكم واحد القاعده ونبغيها تحفظ الله يرضي عليك. شنو هي هاد القاعده؟ هنا مذكور هنايا بصفه عامه الليميت ديال اكس او كاري ندير ا اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي. الا صادفتوا الله يرضي عليكم شي غاسين بحالك، وهنا البولينوم اللي عندكم دو دوزيام دوغري، وبغيتو تخرجوا واحد اكس بغيت تخرجوه على برا، طريقه تري سامبل عقلوا عليها الله يرضي عليك. جي مباشر حفظها كاع انت كقاعده، جي كتب مباشره لا فالور ابسول ديال اكس ودير غاسين هاك. هنا غتجي تكتب هاد الكويفيسيون ا بلس، وهنا عوض تكتب بي اكس تكتب بي على اكس. فوالا. وهنا عوض تكتب سي تكتب سي على اكس او كاري. هادي راه بغينا نديرو لا ديمونستراسيون راه تري سامبل دغيا نجاوب مالكمش مشكل، ساهله باش نديمونطريوها. داكوغ. غنعطي مثال. مثلا عندي الليميت ديال اكس على بويسون او كاري موان 4 اكس بلس 7. بغيت نطبق على هادشي اللي درت انا هنايا. شنو نجي نكتب؟ لا فالور ابسولي ديال اكس وندير غاسين. هنا شنو العدد اللي كاين؟ نضرب في اكس هو واحد، دونك غنجي نكتب واحد موان هنايا هاد بي اكس راه هي ناقص 4 اكس، غندير موان 4 سور اكس بي على اكس بلس هنا عندنا 7 غندير 7 على كيف ما درت هنا سي على اكس او كاري
7 راه هي سي، دونك غندير 7 على اكس او كاري. فوالا. كاين اللي غادي يبقى دابا ضارو راسو كيفاش الاستاذ هادي كتساوي، غنديرو لا ديمونستراسيون دابا نهملو راسنا حنا شنو خاسرين. عندنا الغاسين ديال ا اكس او كاري زائد بي اكس بلس سي. نفترض انا هنايا بغيت نفاكتوريزي بي اكس لداخل، دونك شنو يولي عندي؟ تولي عندي باردون فاكتوريزي بي اكس او كاري. سيبوزون هنا اكس راه لي ديفيرون دو زيرو، القضيه كنديروها باش تكون اكس طون ديفيرون دو زيرو. داكوغ. اكس او كاري الا فاكتوريزيت لداخل هنا باكس او كاري شنو تبقى لي هنا؟ الا شديت هادي كلها قسمت على ا اكس على اكس او كاري تبقى لي ا، زائد عاوتاني هاد بي اكس الا قسمت على اكس او كاري تبقى لي بي سور اكس، زائد هاد سي الا قسمت لأن شنو تندير؟ انا هاد ليكسبرسيون بغيت نفاكتوريزي بي اكس او كاري كنشد شاك تام تنقسم على اكس او كاري هنا داخل هاد الاقواس، بقات لي سي نقسم على اكس او كاري. دابا الا درنا ديفلوبمون اكس او كاري ضربناها في ا وضربناها في هادي وفي هادي وسامبليفينا نرجع نلقى هاد الريزولتا. ومن بعد شنو درت؟ كنشد هاد الغاسين هذا نفرقوه على اكس او كاري ولا لانه عندنا برودوي هنا راه الضرب هنايا. دونك شنو ندير؟ غاسين ديال اكس او كاري فوا كوا؟ فوا الغاسين ديال ا بلس بي سور اكس بلس سي سور اكس او كاري. الغاسين ديال اكس او كاري باغ ديفينيسيون شنو تيساوي؟ راه كيساوي لا فال ابسولو ديال اكس. غتولي عندي هاد ليكريتور هادي، يعني هادي الا عوضتها بلا فال ابسولو ديال اكس مضروبه في يعني راه هي. دونك راني ديمونطريت لقيت داكشي اللي بغيت. دونك لا فال ابسولو ديال اكس فوا الغاسين ديال ا بلس بي سور اكس بلس سي سور اكس او كاري. دونك هادي خصها تحفظ لها هادي، مهمه هادي. غنشوفو كيفاش غادي نستعملوها هنا. غنحاول هنا باش منضيعش الوقت. ديما الله يرضي عليكم ملي تكون عندكم شي اكريتور بحال بي دو اكس بولينوم دو دوزيام دوغري، وهادشي اللي تيتعطى في الغالب، وهنا عندكم واحد البولينوم تا هي بخومييغ دوغري في الغالب. هنا هاد سورت هاد ليميت كتعطى بزاف في الفروض. داكوغ تري سامبل مفيهاش مشكل. هادي هنا ا راه هي واحد و بي هي ناقص 4 و سي مكايناش بحال عندنا زائد زيرو. دونك شنو نجي نكتب؟ نكتب بعدا لا فال ابسولو ديال اكس فوا الغاسين دو كوا ديال 1 موان 4 سور اكس، وغتبقى لي هاد موان 12 اكس هنا نجي نكتبها. دونك هاد الغاسين هذا كيفاش كتبتو؟ طبقت عليه داكشي اللي هضرنا عليه دابا. كون اكس تنفيغ بلس انفيني، من بعد هاد الفال ابسولو خصني نحيدها. اكس تنفيغ بلس انفيني صافي دير اكس راه بوزيتيف، اذا الفال ابسولو ديال واحد نون بوزيتيف تنحيدو لا فال ابسولو تيبقى اكس. كون كانت اكس تنفيغ موان انفيني تنحيدو لا فال ابسولو وتولي عندنا موان اكس. فالغاسين ديال 1 موان 4 سور اكس موان 12 اكس كون اكس تنفيغ بلس انفيني. هنا ملي خرجت لو اكس على برا، انا علاش بغيت نخرج اكس على باش نفاكتوريزي بي اكس لانه ديجا عندي هنا اكس، دابا عندي الحق نفاكتوريزي بي اكس هنا وهنا. دونك الا فاكتوريز بي اكس هنا يبقى لي هاد الغاسين ها هو فينا 1 موان 4 سور اكس موان هنا تبقى لي 2 هنا اكس تنفيغ بلس انفيني. دابا كنحسب لا ليميت، الليميت ديال اكس عند بلس انفيني هي بلس انفيني، ولا حسبنا الليميت ديال هاد الغاسين نمشي نحسبو الليميت ديال داكشي اللي كاين لداخل. نبدا ب 4 سور اكس، 4 على بلس انفيني شحال؟ سي زيرو، ديما عدد على الانفيني سي زيرو. غتولي عندي 1 موان 0 سي 1 هي 1 موان 2 سي موان 1، هادشي كامل تعطينا موان 1. وهادي بلس انفيني، بلس انفيني فشي عدد راه لانفيني بويسكو عندنا بوزيتيف في نيجاتيف دونك غتكون عندنا موان انفيني. و تنجي نكتب جوستيفيكاسيون ديالي كار ليميت تنهضر على هاد اكس عند بلس انفيني سي بلس لانفيني، اي ليميت يسوفي نهضر غير على هادي اللي كاينه هنايا. ليميت ديال 4 سور اكس عند بلس انفيني شحال؟ سي زيرو. وإلا كانت هادي زيرو راه الغاسين ديال 1 موان زيرو هو غاسين 1 هي 1 موان 2 سي موان 1 موان 1 في بلس انفيني راه هي موان انفيني. هاد الجوستيفيكاسيون راه كافيه. داكوغ تري بيان. ندوزو لحاجه اخرى فوالا نشوفو. باغ اكزومبل مثلا عندنا الليميت ديال 1 sur x facteur x au carré plus 1 quand x tend vers plus infini مثلا. واحد على بلس انفيني سي زيرو، وهنا الليميت ديال هادي ناخدو غير لو تيرم اللي عندو بلو غون اكسبوزون، تكون الليميت ديال اكس او كاري عند بلس انفيني بلس انفيني يولي زيرو في بلس انفيني فورم انديتيرميني. هنا باش نحيد الفورم انديتيرميني نشوفو هاد لا تكنيك تري سامبل، ما اول مره نشوفوها.
عندنا الضرب. شوف شنو غادي ندير هنا. غادي نعطى هنا راه بحال عندنا، هنا راه عندنا الضرب ماشي بحال راه عندنا، وهنا راه بحال عندي هاد ليكسبرسيون سور ان. دونك الا درت البسط في البسط والمقام في المقام، اش غتولي عندي؟ هاد ليكريتور غتولي دير هاك. هاد ليكسبرسيون كل اللي ضربنا في واحد تولي لوي ميم، اكس اللي ضربنا في واحد اللي كاينه تولي هاك. دونك شو ولا تيبان عندي دابا؟ ولا تبان عندي دابا فونكسيون راسيونيل اللي تنعرف نطبق فيها واحد القاعده. ملي تكون عندنا اكس طونفيغ بلس انفين كناخذوا لو تيرم اللي عنده بلو كون اكسبوزون على لو تيرم عنده بلو كون اكسبوزون. واش تولي عندي؟ ليميت ديال اكس او كاري على اكس عند بلس لانفيني، ولا اختزلت تبقى لي غير ليميت ديال اكس عند بلس انفيني غتبقى هي بلس انفيني. انا مبغيتش نبقى نكتب هذه، وليت تنكتب باختصار غير بلس انفيني بلس انفيني. داكوغ. دونك هاني جاوبت. شتي شنو درت هنايا؟ غير ضربت الباص في الباص، المقام في المقام. بارفوا وقت المرات تقدر دير غير ديفلوبمون، حنا تنديرو بزاف فاكتوريزاسيون، مي بارفوا تقدر دير ديفلوبمون وتلقى ديك ليميت تيحيد ديك الفورم انديتيرمين. اذا كاين بزاف ديال لي تكنيك اللي خصني نوعى بهم نولي تنجربهم. داكوغ. تري بيان. غادي ناخدو باغ اكزومبل ليميت ديال اكس موان 2 سور راسين اكس عند بلس انفيني. صا فو دير كون اكس تنفيغ بلس انفيني. هنا ملي نحسب هادي بولينوم غناخدو غير لو تيرم اللي عنده بلو كون اكسبوزون تكون بلس انفيني، ولتحت ليميت ديال راسين اكس عند بلس انفيني تكون بلس انفيني، لانه هادشي اللي داخل بلس انفيني وراسين بلس انفيني سي بلس انفيني. دونك غتولي عندي بلس انفيني على بلس انفيني راه فورم انديتيرميني. هنا نستعملو واحد لا تكنيك اللي شفناها في الفيديو السابق، هو بارفوا نقدرو نفرقو الكسر. نقدر ندير هاك، نشد هاد لو تيرم نقسمو على هذا، والتيرم الثاني موان 2 سور راسين اكس، نشد هذا تا هو نقسمو على هذا. باردون كتبت ليميت دو فوا دونك ماشي مشكل. كون اكس تنفيغ بلس انفيني، يا ابخي شنو ندير؟ اكس على راسين اكس كنا شفنا بحال هادي. دونك شنو غادي ندير هنايا؟ عندي الحق نجي نكتب سولمون ليميت ديال راسين اكس، لانه هاد الفراكسيون راه كتساوي راسين اكس. باش تعقلوا ليها بسرعه، هاد اكس غنقدر نكتبها هي راسين اكس او كاري. هاد راسين اكس تمشي مع راسين اكس غتبقى لي راسين اكس موان 2 سور راسين اكس. انا علاش كتبت هاد الفراكسيون على هاد الشكل؟ لانه غتبقى ليا بلس انفيني على بلس ان فورم انديتيرميني. داكشي علاش اختزلت هاد ليكريتور هاد الفراكسيون كتبتها كوم سا. دابا نحسبوا الليميت. هنا هادي بلس انفيني، راسين ديال بلس انفيني هي بلس انفيني، وهنا 2 على بلس لانفيني هي 0. دونك تولي عندي بلس انفيني موان 0 سي بلس لانفيني. اون جوستيفي كار ليميت ديال راسين اكس عند بلس لانفيني سي بلس لانفيني، et limite ديال 2 sur racine x عند plus l'infini c'est 0. D'accord? Très bien. غادي نشوفو d'autres choses. مثلا limite ديال x racine ديال 1 moins 12x عند moins l'infini. Ça veut dire x تنفي moins l'infini. هادي moins l'infini. ولا حسبنا الليميت ديال هاد الغاسين ديما تنعوض في الاول نحسب ونشوف يقدر يخرج ليا فورم عادي. اما الا خرج ليا فورم انديتيرميني نشوف دوطخ تكنيك باش نحيد الفورم انديتيرميني. الليميت ديال هادشي اللي كاين داخل ناخدو سومون الليميت ديال لو تيرم اللي عنده بلو كون اكسبوزون. هادي تكون الليميت ديال عند موان انفيني ديال اكس غتكون هي موان انفيني في هاد موان 2 غتولي هي بلس انفيني، لانه نيجاتيف فوا نيجاتيف سي بوزيتيف. غتولي عندي لداخل هنا بلس انفيني، الراسين ديال بلس انفيني سي بلس انفيني، وهنا ديجا moins l'infini plus l'infini c'est moins l'infini. On justifie car هذه الليميت ديالها عند moins l'infini راه سي moins l'infini. وهنا يسيفي نهضر غير على الليميت ديال هادشي اللي كان داخل. الليميت ديال 1 moins 12x عند moins l'infini هي الليميت ديال لو تيرم اللي عنده بلو كون اكسبوزون، وهنا moins 2 fois moins l'infini راه هي plus l'infini. D'accord. فوالا. نزيدو شي مثال اخر. ليميت باغ اكزومبل ديال راسين ديال اكس او كاري بلس اكس بلس 1 سور اكس عند بلس انفيني. هنا ملي نحسب الليميت ديال هاد الغاسين نمشي نحسب بعدا الليميت ديال داكشي اللي داخل هاد بلس انفيني، هو الليميت ديال اكس او كاري عند بلس انفيني. شحال غتساوي بلس انفيني، لانه هنا اكس تنفيغ قاعده هادي عندنا. ومن بعد الغاسين ديال بلس انفيني سي بلس انفيني، ولتحت بلس انفيني تولي عندنا بلس انفيني على بلس انفيني فورم انديتيرميني. دونك شنو تنلاحظ هنا؟ عندي لداخل بولينوم دو دوزيام دوغري، دونك يمكن لي نخرج له اكس هنا. يعني هنا مزيان نطبق واحد القاعده اللي هضرت عليها قبيله اللي خاصك تحفظ هاديه. ملي يكون عندك شي غاسين بحال هكا عندك هنا لداخل بولينوم دو دوزيام دوغري وبغيت تخرج واحد اكس على برا، هاد الغاسين كتبوا على هاد لا فورم ديال لا فالور ابسولو ديال اكس غاسين هاد الكويفيسيون كتبوا بوحدو
زائد هاد الكوفيسيون بي سور اكس زائد هاد الكوفيسيون اللي مضروب في اكس نقسمو على اكس او كاري. القاعده هادي تعتبر بحال شي ايدونتيتي رومارك حفظها ولي تستعملها. غنجي نطبقها ديريكتومون هنا باش منضيعش الوقت. دونك شنو ندير؟ ليميت ديال لافال ابسولو ديال اكس، هنا ا راه هي واحد نجي نكتبها، زائد بي هنا راه هي واحد غنجي ندير واحد على اكس، و سي هنا هي واحد على اكس او كاري. هادشي اللي عندي في القاعده. على هاد اكس هاهي فينايا كون اكس طونفيغ بلوس انفيني. من بعد شنو غادي ندير؟ هاد لافال ابسولو خصني نحيدها، اكس طونفيغ بلوس انفيني اذا اكس بوزيتيف، اذا لافال ابسولو ديال واحد نون بوزيتيف يبقى لوي ميم. شنو غنجي نكتب؟ ليميت ديال اكس racine ديال 1 plus 1 sur x plus 1 sur x au carré على x plus l'infini quand x tend vers plus l'infini. علاش درت انا هادشي كامل؟ باش دابا نقدر ندير اختزال x تمشي مع x غتبقى ليا ليميت دو كوا؟ غتبقى ليا ليميت ديال racine ديال 1 plus 1 sur x، الراسين خصو يهبط حتى لتحت plus 1 sur x au carré عند plus l'infini. ولا حسبت الليميت ديال هاد الراسين نمشي نحسب الليميت ديال داكشي لداخل. ليميت ديال 1 سي 1، واحد على بلوس انفيني سي 0، واحد على بلوس انفيني سي 0، دونك هنا 0 هنا 0 هنا 1 تولي عندي راسين 1 هي 1. غنكتب 1 ونكتب كار ونجي نقول ليميت ديال 1 سور اكس راه هي 0، ليميت ديال 1 سور اكس او كاري حتى هي 0 باش نكون جوستيفيت لا ريبونس ديالي. داكوغ. دونك كيف ما تشاهدوا سي تري سامبل، ما كاينش صعوبه نهائيا. فوالا شير élèves تيبان ليا نقدر نزيد واحد شي اكزومبل واحد اخر. فوالا ذكرت واحد ليكزومبل نقدر نعطيكم مثلا ليميت ديال راسين اكس او كاري بلس 1 موان اكس سور ولا غير كون اكس طونفيغ بلس لانفيني، لانه الا لاحظتوا هنا في هذا الفيديو ما درناش لا تكنيك ديال الكونجوغي. كاين اللي غادي يسحب لي انه ملي تكون اكس طونفيغ بلس انفيني ما تنديروهاش. بحال هاد ليكزومبل هنا الا جينا نحسبو ليميت دو فاسون ديريكت، شنو لقينا لداخل هنا بلس انفيني، راسين ديال بلس انفيني بلس انفيني، هنايا بلس انفيني مع موان انفيني بلس انفيني موان انفيني فورم انديتيرميني. دونك هنا شنو خصني ندير؟ كاين اللي غادي يفكر انه يخرج واحد اكس على برا ومن بعد يفاكتوريزي باكس. هنا انا نفكر انا ديريكتومون في الكونجوغي. شوف الكونجوغي شنو يعطينا. الكونجوغي ديال هذا هو هاد الغاسين بلس هذا، دونك الا ضربت في الكونجوغي هنا بحال عندك اكسبرسيون كلها على واحد. داكوغ. دونك بحال عندنا فراكسيون هنا، اعتبروا بحال عندنا فراكسيون هنا. دونك غنضرب الفوق لتحت في الكونجوغي. لتحت الا ضربت في الكونجوغي غيكون هو غاسين اكس او كاري بلس 1 بلس اكس، والفوق الا ضربنا في الكونجوغي غيولي عندي هذا او كاري مو هذا او كاري، يعني نجي نكتب ديريكت الريزولتا لان غتولي عندنا ايدونتيتي روماركابل موان اكس او كاري. يا بخي هاد الغاسين يمشي مع دوش تبقى ليا اكس او كاري بلس 1 موان اكس او كاري. علاش؟ على غاسين ديال اكس او كاري بلس 1 بلس اكس كون اكس طونفيغ بلس انفيني. هادي غادي تخلص ما عنديش يبقى ليا ليميت ديال 1 سور غاسين ديال اكس او كاري بلس 1 بلس اكس. ملي تنكون نختزل تنعاود نحسب ليميت اونكور اون فوا. ليميت ديال ا تبقى 1 والليميت ديال هادشي اللي كاين في المقام هنا تكون ليميت ديال اكس او كار بلس 1 هي ليميت ديال اكس او كار هي بلس انفيني، والغاسين ديال بلس انفيني يكون بلس انفيني، وهنا بلس انفيني. بلس انفيني زائد بلس انفيني تتبقى بلس انفيني، دونك تولي عندي واحد على بلس انفيني راه هي 0. داكوغ. تقدر تكتب كار، تكتب ليميت ديال هاد كار ليميت ديال غاسين ديال اكس او كاري بلس 1 بلس اكس عند بلس انفيني راه هي بلس انفيني. واحد على بلس انفيني راه معروف راسي سي 0. داكوغ. دونك شير زاليف نتمنى انكم تكونوا استفدتوا مزيان في هذا الفيديو. على اساس ان شاء الله باقي نشوفوا واحد دو فيديو على لي ليميت ديال واحد الفونكسيون اللي تتكون ديجا تخاصي في الغوبير، تكون ديجا عطيكم لاكور وتعطيكم وفونكسيون ما تعطيكمش ليكسبرسيون ديالها تيقول لك حدد لي الليميت غير من لاكور. داكوغ. هذا اللي تري امبورطون خاصكم تعرفوه. ثم غادي نشوف واحد الفيديو واحد اخر خاص بلي ليميت ديال لي فونكسيون تريغونومتريك، يعني سينوس كوسينوس طونجونت. اي فينالمون غادي نزيد واحد الفيديو واحد اخر اللي هو مهم سورتو بالنسبه للسنه الثانيه بكالوريا. الفيديو الاخير خاص غير بالسنه الثانيه بكالوريا. هذا تيهم لي فونكسيون اللي فيهم الغاسين انيام. داكوغ. مثلا الغاسين دوردر 3، غاسين ديال واحد الفونكسيون دوردر 5 اكسيتيرا. دونك
الفيديو الاخير غادي يكون خاص سبيسيال بور لو دوزيام باكالوريال، واحد البارتي اللي صراحه ما تتحطش في ليكزامان ناسيونال، مي في الفروض ضروري تلقاو دي كيسيون اللي تيتعطاو في ليميت بالنسبه لهاد الفونكسيون. دونك حنا ان شاء الله غادي نشوفوا جميع الحالات. Merci infiniment à votre attention, chers élèves. Je vous donne rendez-vous à la prochaine fois. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.